كفاك تنزف، كفاك تنزف راع النزف قافيتي، وأخجل الراعي فالواهي بأوردتي. للبحر يأتي فيلقي دره بفمي، ولا المرافئ تؤويني إلى شفتي. بين النقيضين أسعى هائما برما مسترخصا حر آهاتي ومعذرتي. سفحت دمعي وأحباري وما ملكت يمين نصلك من أنهار أسئلتي، وبت أغرق في صمت يسخمه دخان من برك المحروق في رئتي. أتى أنينك والجدران تلجمه، فمرك السهم يا أقصى بخاصرتي. بمن تلوذ؟ أنا في مركب نخر، الجوع والخوف أمواجي وأشرعتي، وند حولي ثغاءات بها ملق. بين المضارب غالت صول أحصنتي، أنا هنا من عقود مجني غضبي، وقذني الشوق في المنفى لفاتنتي. لا حول لي بيد أن البأس يخذلني، في أمة أصبحت في هاجسي أمتي. لولا الخرائب من خلفي تعفرني، لولا الخرائب من خلفي تعفرني، ما غبرت لي إسرائيل كندرتي. ويشهد الموت إن هباته عصفت، أني أطوعها من عصف عاصفتي. أنا الذي تعست من بأسه أمم لما بغت وافترت من حقبة خلتي. جاءت مدججة والهام شامخة، فعاجلتها يميني فيك فانحنتي. صفر تناخوا فشج البحر هادرهم، وأشفق البر من رام ومنصلطي. هناك كنت زئيرا لا يغادرهم، فعانقوا البحر صرعى تحت ساريتي. عادوا سكارى يجرون الخنا، وأنا توجت جبهة تاريخ بملحمتي. واليوم تعصرني الآلام ويح دمي، من غيب المارد الجبار يا أبتي. لهفي على الفجر يا أمه غادرني، لهفي على أمة ماتت وما درتي. يا قدس يا رفة الفردوس في حلمي، يا قدس يا وجعي يا سر أحجيتي. كفي عن اللوم، هذا اللوم يذبحني، فمن تلومين ما عز بملتفتي. الساح ملأى بأزلام منصبة من كل خاو، ذليل النفس مفتأتي. يطوي الليالي على أنقاض عزته، في باذخ الفحش لا تعنيه مخمصتي. أسرجت كل حروف الضاد فيك، وقد تقرحت من فحيح الحرف قافيتي. يا قدس ما قيمة الأشعار في زمن تمضي الرجال به في ظل غانيتي. فمن تلومين؟ حتى الشعر خوزقه وهج الدراهم والدينار والسعة. الكاز والغاز والأعجاز ناطقة، والحرف أصمت مخنوقا بحنجرتي. لا تعذلي ضجة الأحبار في قلمي، فلست أرسم بالأحبار مرجلتي، ولست أحرق في صحرائهم سفني. كفي عن اللوم والتثريب سيدتي، أنا أعانق حلما لا يعانقني، وأكتوي بشتات لف أضرحتي. 50 في العمر قد أشبعتها حزنا، 50 في العمر قد أشبعتها حزنا، متى سأفرح
هل تأتي به مئتي لا تعذلي ثورتي فالآه موجعة خوفي ورجفي وحتفي كل أسلحتي وطعنة الأهل ما زالت تراودني من لي وقد ولغوا في كل آنيتي سيغضب البعض من شعري ويشجبه ويشمت البعض بي من مر مسكنتي يا بعض مهلك ما حال بدائمة الفجر آت فهيئ لحن أغنيتي غدا سيمطر جرحي نهر أوسمة وتستحم على الآفاق أوسمتي.